السلام عليكم خاوتي، ديروا لنا اللايك، اللي حاب يشترك يشترك. Bon، راني نشوف باللي الفرحة في الجزائر العاصمه. الجزائريين خرجوا كي ربحوا جنوب افريقيا على المغاربه، على المراركه، parce que انا راني مع الاول كنت ما نحبش هادو العفايس وكذا بيننا وكذا، mais parce que واش شفت، قسامة اللي بدلوها وعايرونا. يعني انا déjà اصلا كنت حاب يربحوا جنوب افريقيا والتأهل. فرحت بزاف parce que شوف شوف parce que صدعونا راسنا، صدعونا راسنا، صدعوا. ربحوا خاطر البريزيل، هذيك بريزيل، هذيك ولات بريزيل، دوك ولات بريزيل. ربحوا ضرب حنا وشواكر وحنا اسود الاطلس وحنا. هيا الله يسهل عليكم، سبيتونا كذا، حنا نفرحوا مع جنوب افريقيا.